بصوا يا جماعه، عشان الناس اللي ما بتتقيش ربنا، الفسيخ فيه كارثه سودا. عشان ايه؟ عشان الناس تخلي عندها ضمير شويه من اللي احنا فيه. هنفتحه دلوقتي واوريكم الكارثه السودا اللي احنا فيها. اتفضلوا اتفضلوا. افتحوا من جوه اهو. اتفضلوا. عشان لو الناس بتتقي ربنا مش هيحصل فينا كده. اتفضلوا من جوه اهو. احلى فسيخ اقسم بالله فوق التحفه. هخلصه وارجع لكم تاني.